البنات، كي دايرين؟ ça va؟ j'espère تكونوا مزيان، هانيه، اموركم مزيانه، على خير وبخير. j'espère نلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله بافضل احوالكم. bien sûr الى عجبكم ال concept ديال الفيديو ما تنساونيش like، subscribe، وما تنساوش تبارطاجيو هكذا مع صحاباتكم. و j'espère يا ربي يعجبكم. اصلا الفيديو كنت مترددة انني نصورها لكم، ولكن قلت غادي نصورها. الفيديو ديال اليوم غادي تكون les produits اللي خلاوني نتخلص من الحبوب في l'acné في le corps ديالي، اللي ساعدوني نتخلص من جلد الاوازه، الحوايج اللي فادوني في le corps ديالي غادي نبارطاجيهم معكم. وكل حاجة غادي نهضروا عليها بالتفصيل بالتفصيل، ونعطيكم الاثمنه ديالها ونعطيكم الراي ديالي فيها الصريح، وغادي نقول لكم علاش بدلت هذه بهذه، وكل حاجة غادي نعطيكم التقييم ديالها وعلاش وعلاش. الى عجبكم هذا النوع bien sûr ما تنساونيش like، subscribe، commentaire. ويلا نبداو الفيديو باش ما نطولوش. اول حاجة كنحتاجوها في الدوش هي gommage. اي gommage كان عندكم بطبيعة الحال، تقدروا ديروا غير السكر، عسيله وزويته. انا بصراحة عندي هاد Milk and Honey ديال اوريفلام، ومرة مرة كندير قهيوه، كندير غير معلقه صغيرة قهيوه وما باقي كله سنيده، وكنزيد عليه شوية ديال العسل، شوية ديال زيت الكوكو، شوية ديال huile lavante ولا اي gel douche ولا اي حاجة عندكم تقدروا تستعملوها. واعر هو الاول نقومي به مزيان. déjà كنكون غسلتي، يا اما دوزي صويبين هاد الحجرة كيف ما كيعجبك، او لا اي savon، savon Dove، او لا اي حاجة كتعجبك انت. انا بعدا داكشي كامل قطعته لان كان كيخرج ليا الحبوب وكان كيخرج ليا على le corps ديالي. كنبدا ديما ب gommage هكا فاش كنبغي ندير دوش غير خفيف. gommage هذا ديال اوريفلام ديال Milk and Honey، راه معروف، scrub معروف قديم وكنستعملو depuis des années des années، وبقى مواظب عليه وزوين صراحه، ما كيهجج ليا اللحم ما والو. فيه العسل والسكر زوين، كيكومي مزيان. وكناخذو كل مرة على حساب الثمن ديال الكاتالوج، بعد النوبات كناخذو حتى 80 درهم، بعد النوبات كنلقاه غير 30 45 درهم، كل مرة شحال كناخذو. ضروري عندي اي gommage. قلت لكم زعما لو كانش عندكم جاهز هذا الواجد هذا كيتباع، ديروا هذاك اللي كندير قهيوه معلقه العسل. العسل ماشي ضروري يكون العسل الحر، العسل ديال 5 دراهم كيرطب لكم le corps. ثاني حاجة اللي استغنيت عليها هما les gels douche. les gels douche هذوك ريحه الاناناس، ريحه الكوكو، 5 دراهم، 15 درهم، 20 درهم، كلشي قطعته واستعملت هاد les huiles lavantes اللي كيتباعوا partout عندهم les maquillages في les parapharmacies. الصراحة انا اول وحده جربت SVR وداومت عليها مده طويله، عاد وليت خديت Uriage باش هكا نبدل. Uriage بعدا sans parfum، فيهاش كاع بارفان، فيها حتى حاجة testée dermatologie، كينصحوا بها les adultes، les enfants، les bébés، لان زوينة وغنيه ب l'eau thermale. الصراحة زوينة، هذه تقدري تستافدي من ديريها 3 en un، surtout الا كانت la peau ديالك très sèche ناشفة، تقدري تستعمليها غسول الوجه، le corps و shampoing les cheveux. راهما كاتبينها 3 en un، visage et corps et cheveux، الوجه والشعر والجسم. زوينة هذه، عندي 500 ml. انا بصراحة كنت كنقلب على 1 لتر ما لقيتوش، خديتها في 500 ml. هذه كدير 159 درهم je pense، ولكن الا لقيتو من الاحسن تاخذوا 1 لتر، غيدي معاك مده طويلة وغادي يطيح عليك بواحد 220 درهم maximum. والله الا كصدق اقتصادي 1 لتر. بدلتهم قلت لكم بهذه، كنغسل بها une مرة في السيمانة ولا جوج، تقدروا تستعملوها كل نهار. زعما انا كنقول لكم غير زعما انا كيفاش كندير، نستعملها une seule fois par la semaine ولا حتى deux fois des fois ضروري. قلت لكم الثمن ديالها 159 درهم. صافي. من بعد قطعت les gels douche حتى النهار اللي خرجوا لينا الصديق ديالنا المفضل اللي وليتو كاملين عارفين وانا عارفه، Lactovit. وليت مدمنه عليه. قلت لكم فيه الحمر، الحمر c'est un gel douche ولا كريم ديالو c'est un gel réparatrice، كيتستعمل une seule fois par semaine. هذا تقدروا الزرق تقدروا تغسلوا به ديما، neutre، testé dermatologie، خالي من اي حاجة مسرطنه اللي تقدر تادي لك le corps، مغذي، التركيبة ديالو زوينه، كتحتوي على بزاف ديال. ديال les céramides او الحوايج اللي كيساعدوا ينشطوا الدورة الدموية ويحفزوا الكولاجين في الجسم. هذا صعيب تلقاه في un gel douche بثمن زوين. هذا je pense كيدير 32 درهم ولا 33 درهم البنات في les grandes surfaces. هاد لاكتوفيت هذا الصراحة زوين بزاف بزاف بزاف، كيساعد انك تحاربي، تخلصي من les taches، من هادوك الحبوب، من كل شيء. زوين الصراحه. والحمر قلت لكم راه c'est un réparateur une seule fois par la semaine، مرة واحدة في السيمانه. هذا تقدري تغسلي به كل نهار، والريحه ديالو neutre وكتبقى في اللحيم عادي الا خديتيه، وخديتيه bien sûr مع la crème hydratante ديالو. حنا جايين غنهضروا عليها، ولكن راه هاد الجوج راه غادي يساعدوكم تخلصوا من ديك الريحة اللي كتكون في le corps، ديك الجلد الاوزه، الحكه، الحبوب. زوين بزاف الصراحه، زوينين، وكل واحد ياخذ داكشي علاش قد. المهم انا غير كنشارك معكم التجربة ديالي. بطبيعة الحال ملي كنديرو gommage وكنغسلو كنخرجوا خاصنا ترطيب. الترطيب انا قبل ما كنرطب des fois كندير ال glycolic acid. تقدروا تستعملوا هذا ديال هذا دريفوكس Ordinary، ديال اي marque كتفضلوا، كاين بزاف بزاف، mais انا كيعجبني هذا صراحه. هذا Ordinary top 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 top، هما des produits اللي واعرين vraiment. هذا شنو الدور ديالو؟ كينقص لينا من les pores، كيهد لينا البشرة وكيحيد لينا les taches ديال الحبوب الا كان عندك الحبوب في le corps. كيوحد لون البشره. تقدري ديريه les aisselles. ضروري يكون عندك glycolic acid. هذا كيدير ديال غيفوكس 79 درهم. ثاني حاجة اللي ساعدتني في الصراحة باش نتهنى من جلد الاوزه هي هاد la crème ديال الساليسيليك ديال CeraVe هادي و le gel de nettoyant ديالها. في الصراحة كنت كنغسل بهم le corps ديالي، ما كانش فيا شي حاجة سميتها جلد الاوزه هادي، ولكن راه غاليين الصراحه. هادي كدير 183، وفاش كتكون offre كناخذها ب 123. فهمتوا؟ شفتوا؟ راه كاتبين عليكم هنايا. زوينه، غنية ب les céramides، فيها salicylique، niacinamide و hyaluronic acid. زوينين، كيساعدوا على الترطيب، كيساعدوا على التقشير، كيساعدوا على انك تخلصي من جلد الاوزه. هادي parfaite. هذه اول وحده جربتها في هذاك المشكل ديال جلد الاوزه وعطاتني نتيجه، ولكن كلشي مع المداومه. كنستعملوها une seule fois par semaine. نجيو دابا نهضروا علاش لحمنا كينشف او علاش لحمنا كيبدا يتقشر، كيبدا يتجبد. علاش؟ لاننا ما كنغديوش le corps ديالنا. راه ضروري خاصو يتغدى من الداخل ومن برا، يعني ناكلو ماكله صحيه، نبعدو على اي حاجة غضرلو. bien sûr هادشي راه انا ما كنديروش، راه غير كنقول لكم زعما، ولكن انا كنطاكي شوية ب les crèmes. عندي هنايا ثلاثة ديال les crèmes غادي نبارطاجيهم معكم. bien sûr غادي نبدا بلاكتوفيت، واعره، كترطب، كتخلي لك اللحم رطيطب، واصلا كتبقى ثابتة الريحة مع le gel douche. عرفتي فاش كتبقاي تحركي بحال هكذا كتبقاي تشمي ديك الرويحه، واعرة زوينة بزاف بزاف. هذه كنصح بها اللي غتزوج في هذا الصيف، هذه تاخذهم تخليهم في دهازها، زوينين، ما غاليينش بزاف. هذه 3، هذا 33 درهم وهذا 49 درهم je pense. هذه غير الصغيره، راه كاين الكبير، وانتي خدي على حسب اي حاجه. انا تنقول حاجة كبيرة c'est mieux على الحاجة صغيره، لان كطيح اقتصاديه. donc زوينه، تترطب مزيان وفيها رويحه زوينة وكتبقى ثابتة هي و le gel douche ديالها. زعما par rapport ال prix ديالهم، الثمن ديالهم اللي هابط، و l'effet ديالهم او la qualité اللي فيهم، راه مخدومين بزاف بزاف، واعرين واعرين واعرين. كيرطب هاد الزرق بزاف بزاف، والله خذوها على ضمانتي. بطبيعة الحال غنقول لكم ميكسا. ميكسا انا ما نقدرش نستغنى على اي produit سميتو ميكسا في الحياة ديالي. ميكسا كترطب مزيان وفيها البانتينول، حتى هي كتعمر لك الفراغات وكتحفز لك الكولاجين. المهم عندنا هو الترطيب، حنا الترطيب هو اللي كيهمنا باش ما تلوناش اللحيمه ديالنا وما تجبدش ويبداو فيها دوك الخطوط. كيكونوا خطوط بيضاء من بعد كيوليو حمر. donc خاصنا الترطيب من الداخل ومن برا ضروري. اخر واحد معايا اللي هو صراحة ما كاينش شي بنت وجرباتوش، c'est le Nivea Body Milk القديم nourrissant الزرق. انا كيعجبني الزرق بزاف بزاف، ما عرفتش علاش، واخا شميت d'autres senteurs كيبقى الزرق ديالي المفضل. صراحة ترطيبو خطير، ترطيبو كيبقى 48 ساعة كيف ما كاتبينو، كيساعدك انك تبقاي مرطبه. والترطيب راه خصك تعاوديه كل 2 jours، راه ماشي غير حيت غسلت صافي غنرطب ونمشي، لا، راه كل نهار. تقدر الا قدرتي ترطبي كل نهار كيبان لك فرق اكثر واكثر واكثر. اصلا كتهناي من داك النشوفيه ديال اللحم اللي كتبدا تخرج دوك القشيرات اللي كيساعدوا حتى هما باش يبانوا لك جلد الايواز وداك الشيء، وتيخلي اللحم ديالك رطب بزاف. وديك الرطوبيه كتساعدك انك ما يجبدلكش اللحم، اولا فاش تضعافي وبداو يبانوا لك ديك الشريطات اولا les cellulites، بالترطيب راه كتهناي منه. المهم انا partagيت معكم هاد الحوايج اللي نفعوني، j'espère تكونوا استفدتوا، j'espère تكون تجربتي نفعتكم ولو فتوا منها غير هكا. خليو لي les commentaires ديالكم، شنو اللي جربتو، شنو اللي ما جربتوش. عطيوني ارائكم في les produits اللي استعملتو، قولوا لي les produits اللي عجبينكم بصح، يكونوا des produits يستاهلوا اننا نجربوهم، ويكونوا ديما اي produit بغيتو تاخذوه le corps او للوجه ديما يكون testé dermatologie. اي produit غناخذو يكون دايز من تحت اشراف طبي، باش هكا كنتفاداو بزاف د الحوايج. Donc حتى لهنا غادي نختم معكم la vidéo. See you guys حتى next video. J'espère يعجبكم. تلقاو في فيديو جاي ان شاء الله، نلقاكم باحسن احوالكم يا ربي. Bye.